Salut mes amis, les élèves de la deuxième année collégiale internationale, et merci de me rejoindre dans cette vidéo dans laquelle on va résoudre la première série concernant les exercices de la leçon de la théorie de la tectonique des plaques. Donc, خاصك تركز معايا parce que هاد les exercices اللي غادي نصحوا هاد النهار بحالهم كيتعطاو في les examens et في les contrôles. Donc, essayez de regarder et concentrer في هاد la vidéo ومن بعد ان شاء الله حاول تخدم les exercices وعاود تشوف التصحيح ديالهم. Pourquoi? Pour pratiquer à résoudre les exercices. Donc باش تعلم تستخرج تمارين وملي كتستخرج بزاف ديال التمارين كتمشي ليكزامان انت فاهم وليكزامان كتكون عندك فيه ساعه. دونك الا ما كتخدمش بزاف التمارين يقدر ما تكفيكش ديك ساعه. D'accord? Donc essayez de partager la vidéo avec vos amis وما تنساوش انكم تابوناو في لاشين SVT Peak باش تفهموا لي لوسون ديالكم دو مانيير سامبل اي افيكاس. اشنو خسرتي الا حطيتي لنا لايك باش هاد الفيديو ان شاء الله طلع لي زامي ديالكم وكلشي يستافد من هاد لا كوريكسيون دي زيكزارسيس. دونك اون كومونس لا كوريكسيون. خاصنا نعرف انه في الفرد كيكونوا فيه دو بارتي. لا بروميير بارتي اللي هي لا ريستيتيوسيون دي كونيسونس كتكون على 8 النقاط ولا دوزيام بارتي كتسمى لو ريزونمون سيانتيفيك اي كوا كومونيكاسيون اكريت اي غرافيك كتكون فيها على 12 نقطه. دونك بالنسبه لهاد لا ريستيتيوسيون دي كونيسونس كيجيك فيها فري او فو كوشي لا بون ريبونس سلبي ساهم اكسيتيرا. ولكن هاد لا ريستيتيوسيون دو كونيسونس كتخليك تعرف واش انت ضابط الدرس ديالك ولا ما ضابطوش. داكور؟ دونك il faut concentrer. Donc la première question, parmi les expressions suivantes, indiquez celles qui sont justes et corrigez celles qui sont fausses. Donc انا قال لك في هاد الجمل غتقول لي شكون هي اللي فري وشكون اللي هي اللي فو غتصحها. داكور؟ La première phrase, l'âge de basalte de plancher océanique augmente lorsqu'on se rapproche de la dorsale médio-océanique. شفنا انه في لو فون دو لوسيون اتلانتيك في التحت ديال المحيط الاطلسي كاين مناش كيتكون من لي بازالت لو روش دو بازالت. وشفنا ان في لو ميليو ديال لوسيون اليا لا دورسال ديك اللي دايره بحال الجبل اللي في الوسط ديالها كاين لو ريفت. دونك او نيفو ديال هاد اللي ما فهمش اش اللي تنقول راه غادي نحط ليه لو ليان ديال الدروس لي 3 ديال الدرس الشرح ديال هذا الدرس شرحته في 3 بارتي. تفرج في الدرس بعدا حتى تفهم عاد خدم لي زيكزارسيس. دونك قلنا بانه او ميليو دو لوسيون اللي هي لا دورسال وتحت من لا دورسال كاين اشنو كاين ان فولكون. هذا لو فولكون ال ايمي لا لاف ملي غتخرج غتلاقى مع الماء ويقع عليها ان غوفخواديسمون. سو غوفخواديسمون غادي يعطينا دي كوش دو بازالت ويعاود يوقع لو ميم فونومين. دونك ما حد كان بعد على الدورسال ما حد لاج دو بازالت اش كيوقع ليه كيت اوغمونطا. اشنو قال لي انا هنا لاج دو بازالت اوسيانيك اوغمونط لوركون سابروش ماشي اون سابروش لوركون سيلواني. ملي كان بعد من لا دورسال اوسيانيك كيكبر لاج دو بازالت. دونك هاد لا فراس سي فو. بوركوا هاد اون سو رابروش خصني ندير ليها لوركون سيلواني. ملي كان بعدو على دورسال كيكبر لاج العمر ديال البازالت. Très bien. Pour la phrase 2, le plancher océanique est constitué de basalte surmonté par les roches sédimentaires ou par les sédiments. Donc, التحت ديال المحيط le plancher océanique مناش كيتكون لو بازالت. منين جا هاد لو بازالت؟ جا من لو فولكون. لو فولكون تيلوحو لا لاف ولا لاف كيوقع عليها حمم بركانيه تيوقع عليهم التبريد بار لو واش شنو كيعطيونا لي بازالت. دونك هاد لو بازالت مناش جا من لي فولكون ماشي من لي روش سيديمونتير. سي فو. La phrase C. Les plaques litosphériques sont immobiles. شفنا بانه الخريطه ديال لي بلاك في العالم شحال من بلاك لقينا 12 بلاك 12 وكلهم موبيل كيتحركوا. il y a les plaques qui s'éloignent كاين هناك صفائح تتباعد et les plaques qui s'approchent تتقارب. donc c'est faux. tous les plaques lithosphériques mobiles. Puis, la phrase D, la plaque lithosphérique est un fragment stable de la lithosphère limité par des zones instables. C'est vrai. Pourquoi? Parce que je fais la plaque. هو واحد الفرغم هو واحد l'espace
هو واحد لو مورسو من لو جلوب تيرستر داكور واحد الطرف الوسط ديالو إلي ستابل ولكن شكون اللي داير بها على الحدود ديالها واحد المناطق شنو فيها لي سيزم إلي فولكون فيها الزلازل والبراكين دونك هذيك المناطق اللي دايرين بهاد لا بلاك واش غيكونوا ستابل ولا انستابل انستابل دونك لا بلاك التعريف ديالها سي ان فراغمون ستابل داكور من لا جلوب تيرستر ليميتي دايرين عليه دي زون انستابل علاش باسكو فيهم لي سيزم اي لي فولكون بوي اون بلاك ليتوسفيريك appartient toujours au domaine marin donc les plaques lithosphériques شفنا بانه هناك جوج انواع ديال لي بلاك il y a les plaques médio il y a les plaques plutôt il y a les plaques océaniques فيهم غير الماء يعني هادو وكاين لي بلاك اللي فيهم une partie d'océan une partie de continent donc عندنا deux types de plaques océanique et plaque océano-continentale اش قال لي هنا في الجمله une plaque lithosphérique appartient toujours non c'est pas toujours داكور لحقاش يقدر نلقاو واحد لا بلاك فيها واحد الجزء ديال الماء واحد الجزء ديال القاره بحال لا بلاك افريكان داكور سي فو ماشي توجور داكور في التصحيح اش غنقول ليه il y a les plaques océaniques et les plaques océano-continentales pour la phrase F chaque continent constitue une plaque lithosphérique قال لك واش كل قاره هي صفيحه non combien de continents عندنا 5 combien de plaques 12 دونك ماشي كل قاره هي صفيحه نو الحدود الصفائح ماشي بحال حدود القارات دونك هنا نقول ليه سي فو هنا سي فو بوي certains plaques comportent deux parties une partie océanique et une partie continentale دونك قال لك شي قارات فيهم واحد الجزء فيه البحر وواحد الجزء فيه القاره كيتسموا دي بلاك اوسيانو كونتينونتال سي فري très bien. Puis on passe à la question 2. Complétez le texte suivant. Ammar le texte. Au début du 6e, 18e siècle, au début du 20e siècle, donc le qarn al-20, on a élaboré une théorie géologique qui s'appelle et stipule que le continent était jadis réuni en un seul bloc appelé. Donc, دونك اشنو عندنا في بدايه القرن العشرين جا واحد العالم سميتو الفريد فيجنر اشنو قال لنا واحد لا تيوري جيولوجيك سميناها لا تيوري دو لا ديريف دو كونتينون il stipule علاش كتقول هاد لا تيوري كو لي كونتينون étaient جاديس قارات كانت سابقا جاديس غيونيس كانت مجتمعه سو فورم دان سول بلوك على شكل قاره واحده شنو سماها الفريد فيجنر سماها لا بونجي puis ce bloc s'est disloqué ou la fragmenté ou la fracturé par la suite pour permettre aux continents de s'éloigner les uns des autres donc تفرقت هاد لا بونجي وهاد البلوك تفرق وعطانا بليزيور كونتينون اللي بقاو كيتباعدوا مع بعضياتها parmi les arguments de cette théorie دونك باش يبين على النظريه ديالو عطى 3 زارغومون 3 من بين هاد لي زارغومون اللي عندنا لارغومون مورفولوجيك اي لارغومون جيولوجيك ولا لارغومون باليونتولوجيك استعملتها في هاد 3 جوج اللي بغيتي الا ما فهمتش انا هاد لا تيوري لا ديريف دو كونتينو نتفرج بعدا في لو ليان ديال الشرح ديال الدرس عاد نخدم التمارين باسكو هادشي مهم بوي لا كيسيون 3 ولا ليكزارسيس 3 relier chaque mot sa définition نقول كل مو هنا نشوف التعريف ديالو اول حاجه نتوما اش كديروا ما كتقراوش الجمل خصك تقرا بعدا الجمل كاملين دونك عندي هنا دوغسال اوسيانيك سبدكسيون كورون دو كونفيكسيون بلاك ليتوسفيريك zone peu active à la surface de la terre zone de convergence des plaques lithosphériques zone de divergence des plaques lithosphériques provoquant la mobilité des plaques lithosphériques donc شنو اول حاجه ملي كان اي حاجه بانت لي عرفتها تنسبقها نبداو حنا بهنا وبقى نصيلو من هاد الجهه زون بو اكتيف على سورفاس دو لا تير قال لك واحد المنطقه بو اكتيف يعني نشيطه شويه على سورفاس دو لا تير شكون هي لا بلاك ليتوسفيريك هي تيتون زون ستابل دايرين بها واحد لي زون انستابل يعني ماشي غير نشيطه ولكن شويه علاش نشيطه باسكو
في الحدود ديالها كاين لي سيزم اي لو فولكون، وملي كيضرب الزلزال مع لي فولكون راه ديك المنطقه ما كتبقاش ستابل، كتولي انستابل. بوي زون دو كونفيرجونس دي بلاك ليتوسفيريك، قال لك واحد المنطقه فاش كيتقاربوا لي بلاك، اش كتسمى هذيك لا زون؟ سي لا زون دو لا سبدكسيون، هي المنطقه ديال التقارب، سي لا زون دو رابروشمون دي دو بلاك. بوي زون دو ديفيرجونس دي بلاك ليتوسفيريك، فين هي المنطقه اللي كيتباعدوا فيها لي بلاك؟ سي لا دورسال اوسيانيك، هي المنطقه اللي كيتباعدوا فيها لي بلاك. بوي بلاك ليتوسفيريك بقات لنا لي كون دو كونفيكسيون، هي بروفوك لا موبيليتي دي بلاك ليتوسفيريك. شكون اللي كيحرك القارات؟ لي كورون دو كونفيكسيون، تيارات الحمل الحراري هما السبب في لا موبيليتي دي بلاك. Très bien. Pour on passe à la dernière question في هاد لي restitution de connaissances. Cochez la bonne réponse. شوف معايا شكون هي الجملة الصحيحة. Tous les plaques lithosphériques sont des plaques continentales. واش جميع الصفائح شحال من صفيحة عندها؟ 12. واش كلهم plaques continentales? Non. Il y a les plaques océaniques, il y a les plaques océano-continentales. C'est faux. Le nombre des plaques est égal au nombre des continents. Non. شحال من plaque عندنا؟ 12. وشحال من continent؟ 5. Donc c'est faux. Tous les continents font partie d'une seule plaque. قال لك واش جميع القارات كيتجمعوا في بلاك وحده؟ Non, c'est faux. Seuls les continents dérivent alors que les plaques sont immobiles. قال لك واش القارات كيتحركوا ولي بلاك ما كيتحركوش؟ Faux. Parce que في لي بلاك فوق منها تلقاو القارات. كاين بعض لي بلاك فيها جزء من القاره وجزء من الماء. دونك ملي كتحرك البلاك غتحرك معها القاره. دونك باش تحرك القاره خص لا بلاك حتى هي تحرك. دونك سي فو. Certains plaques peuvent être à la fois continentales et océaniques. قال لك واش بعض القارة لي بلاك يقدر يكونوا continentales et océaniques. سي فري كيتسموا دي بلاك océano-continentales. Puis la dérive apparente des continents est due à la mobilité des plaques. Donc شكون la dérive des continents زحزحة القارات شكون السبب ديالها؟ الحركية ديال الصفائح. سي فري. شكون اللي كيحرك الصفائح؟ لي كورون دو كونفيكسيون. راه شفنا هادشي في لا تخوازيام بارتي في لا لوسون. تري بيان. بو اون باس ا ليكسبلوطاسيون دو دوني. في هاد التمارين اللي هاد النوع ديال التمارين هي لا بارتي 2 اللي كتعطاك في الفرض. هاد التمارين كتخدم فيهم عقلك. داكور؟ دونك خصني نفهم الدرس ونخدم شويه عقلي على هاد التمارين كتعطاو على 12 نقطه. دونك هما كنخدم فيهم السيرفو ديالي. دونك عندنا le document 5 présente quelques arguments d'une théorie géologique intéressante. هاد le document كيبين بعض les arguments de la théorie. شكون هي هاد la théorie اللي كنهضروا عليها؟ la dérive de continent. La première question. De quelle théorie s'agit-il? شكون هي هاد la théorie? Nommez les deux arguments présentés par le document 5. اعطيني جوج les arguments اللي كيبانوا عندنا في le document pour expliquer le principe de chacun des deux arguments. إلا فهمتي الدرس غيجيك هادشي ساهل، ما فهمتيش غيجيك صعيب. تري بيان. السؤال الاول قال لك سميت هاد لا تيوري اللي كنهضروا عليها في داك لو دوكومون 5 سي لا تيوري دو لا ديريف دو كونتينون. شكون اللي قالها؟ الفريد فيجنر en 1912. صافي سي لا تيوري دو لا ديريف دو كونتينون، نظريه زحزحات القارات. لا دوزيام كيستيون. نومي لي دو arguments présentés par le document 5. قال لك انطلاقا من هاد دوكومون 5 اعطيني جوج ديال لي زارغومون اللي يقدر تستخرجوا من هنا. هاد الفريد فيجنر شحال من ارغومون عطاهم 3. استخرج لي جوج اللي باينين عندك هنا. كيل سون؟ اول حاجه راه باينه. شوف معايا شكون هادو؟ هاد الحيوانات هادو وهادو كلوسوبتيريس، الميزوزور، ميزوزوروس. فين شفناهم في برهان لارغومون باليونتولوجيك، البرهان المستحاثي. دونك اول برهان عندي هنا هو لارغومون باليونتولوجيك. ثم عندي شنو معنا؟ شو معايا لافريك مع الامريك دو سود ملي قربتهم جاو متكاملين. سي كوا سميت هاد البرهان اللي عندي هنا؟ واش عندي الصخور هنا؟ ما عنديش صخور. سميت البرهان اللي فيه لي غوش كيتسمى لارغومون جيولوجيك. واش عندي هنا شي غوش؟ ما كاينينش صخور، كاينين عندنا الشكل وكاين عندنا هاد المستحثات. دونك كيل سون لي زارغومون؟ اول حاجه سي لارغومون مورفولوجيك، البرهان المورفولوجي. و لو دوزيام argument c'est l'argument paléontologique, le برهان المستحاثي.
ثم تجيك في السؤال الثالث قال لك اكسبليكي كل ارغومون اشنو كيعتمد، شنو هو البرانسيب ديالو. l'argument morphologique سهل. l'argument morphologique elle est basée sur la forme. عرفتي فاش نقارن ما بين لا فورم ديال لي كونتينو واشنو نلقى il y a une complémentarité géométrique ولا géographique. كاين تكامل هندسي ما بين l'ouest de l'Afrique، ما بين الغرب ديال l'Afrique et l'est de l'Amérique du Sud et l'est de l'Amérique du Sud. ملي قربت انا هادو لقيتهم ان الشكل ديال هذا جا متكامل مع l'Afrique. هادشي كيدل باللي لي كونتينون اون ايتي غيوني، كانوا متلاصقين، لحقاش ملي لصقتهم جاو بحال الا كانوا ملاصقين. دونك علاش اعتمدت انا هنا؟ اعتمدت على لا فورم. وشنو لقيت؟ اللي هناك تكامل هندسي. دونك فيما يقول لك l'argument morphologique غتقول ليه il y a une complémentarité géométrique entre les formes de l'Afrique et l'Amérique du Sud. Puis l'argument 2 c'est l'argument paléontologique. علاش كيعتمد؟ كيعتمد على لي فوسيل مستحدثات. شنو ملي يقول لك شنو هو البرانسيب ديالو اش تقول ليه؟ La continuité des aires de répartition géologique de certains fossiles des deux côtés de l'Afrique et l'Amérique du Sud. صافي. شنو تقول ليه؟ ان المساحه ديال فاش كنلقاو هاد شكون هذا؟ مثلا نمشيو للميزوزور، هذا المساحه فاش كنلقى الميزوزور ملي لصقتهم جات متابعه، جات لا ميم هنا، جات الاستمراريه ديالها هنا. هاد المساحه كاين الجزء الاخر ديالها هنا. داكور. دونك شكون هو لا paléontologique؟ il y a la découverte des mêmes fossiles فاش في les deux continents. la découverte des mêmes fossiles في les deux continents. وهاد المناطق فاش لقيت لي فوسيل هاد الجزء اللي هنا الجزء الاخر ديالو كاين هنا. هادشي كيدل باللي هاد لي كونتينون اون ايتي كونسوليدي. داكور. ونقول ليه باغ اكزومبل الميزوزور ولا غلوسوبتيريس. سميت هاد البرهان البرهان المستحاثي. شنو هو البرانسيب ديالو؟ لا ديكوفيرت دي ميم فوسيل في ديفيرون كونتينون. هنا لا ديكوفيرت دي ميم فوسيل في لافريك و لامريك. ميم هاد لي فوسيل ما عندهمش القدره يقطعوا البحر باش يمشيو يعيش هنا وهنا. هادشي كيدل كان كيعيش في منطقه وحده نهار كانوا لي كونتينون ملاصقين. داكور. تري بيان. Puis on passe à l'exercice 2. عطانا هاد le document. La carte ci-dessus, le فوق ماشي ci-dessous, ci-dessus, représente les différentes plaques lithosphériques formant la surface du globe terrestre. عطانا بزاف ديال لي بلاك هنا. شحال من بلاك عندنا؟ 12. La première question. Identifiez les plaques A ou B. سميتها لا بلاك A هي هادي، وسميت لا بلاك B سميتهم. ملي يقول لك identifier ça veut dire nommer، عطيني الاسم. بلاك A شكون هي هادي؟ باينه. عندنا هنا l'Amérique du Sud. وهنا لا بلاك دي كوكوس، وهنا لا بلاك دو كاريب، ثم فوق منها لا بلاك دو لامريك دو نور، هذه امريكا الشماليه. ثم لا بلاك بي هذه هنا لامريك دو سود. واش غتكون هنا؟ لافريك، افريقيا. ها هي قاره، ها هي افريقيا فوق منها. بوي ديتيرميني لو نومبر دي بلاك. شحال بلاك عندي؟ سهله، غنقرا الاسماء. ها بلاك باسيفيك، كوكوس، ونحسب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. وهذه باسيفيك، راه باسيفيك راه عاوتها. كومبيان دو بلاك عندي؟ 12 بلاك. دوني لو تيب دي بلاك سويفون. لي تيب يعني شحال من تيب عندنا دي بلاك؟ عندنا جوج. كاين واحد لي بلاك فيهم غير الماء كيتسمى بلاك اوسيانيك، وكاين واحد لي بلاك فيهم الماء والقاره كيتسمى بلاك اوسيانو كونتينونتال. دونك لا بلاك باسيفيك هادي، هاد الزرقاء هادي فيها غير الماء، اش غنسميوها؟ سي اون بلاك اوسيانيك. بوي لا بلاك اندينو استراليان. اندينو استراليان ها هي فيها الماء وفيها هاد الطبعه هادي القاره. شكون هادي؟ كتسمى فيها جزء قاري وجزء من الماء، كتسمى اون بلاك اوسيانو كونتينونتال. نعقل على الاسماء. بوي ديتيرميني لو تيب دو موفمون اونتر لي بلاك سويفون. عطيني الحركيه. شنو قلت انا؟ شحال من حركيه عندي؟ عندنا لي موفمون دو ديفيرجونس، يعني حركيه تباعد ولا كيتسموا ديلوانيومون، وكاين لي موفمون دو كونفيرجونس، حركه تقارب ولا كيتسموا دو رابروشمون. ها الا كنت واخا نكون انا كاع مكلخ نشوف مزيان لي خريطه،
ها هي الاسهم اللي عندنا ديفيرجونس يعني كيتباعدوا، والاسهم هكا كيتقاربوا. دونك نمشي لافريك مع لامريك دو سود، اش من الاسهم بيناتهم؟ ها هو الاسهم شنو هو؟ ديفيرجونس. غنقول ليه موفمون دو ديفيرجونس. غير نلاحظ مزيان غنستخرج موفمون دو ديفيرجونس، ولا كيتسمى موفمون دو كارتومون، ولا موفمون ديلوانيومون. بوين نمشي شنو قال لي؟ ارابيك ايرو ازيان. فين هي ارابيك؟ ها هي اورو ازيان. ها هي شنو الاسهم اللي بيناتهم؟ هادو سميتهم كونفيرجونس. غنقول ليه لو موفمون دو كونفيرجونس ولا دو رابروشمون. دونك خصني غير نشوف مزيان ونستخرج داكشي اللي قال لي ونفهم الدرس ديالي، وغادي نمشي مزيان في الفرض. راه بحال هكا كيتعطاو بحال هاد التمارين. داكور؟ الا ما فهمتيش عاود الفرض، عاود تفرج في الفيديو ودير الريزومي ديالك وغتفهم ان شاء الله. الا عندك شي كيستيون خليهم ليا في لي كومونتير وغنجاوبك. ما تنساش تحط لنا ان لايك وتبارطاجي لا فيديو افيك فوز امي. جو فو ريميرسي اون سو فيرا ان شاء الله في لا لوسون سويفونت اللي هما لي سيزم. ميرسي تو لو موند.